Salut bien، ان شاء الله كامل تكونوا bien. هاد la vidéo هي تكمله تاع الفيديو الاولاني اللي درناه على الشخص النرجسي، وهذا فيديو راح نهضروا فيها على اسرار اللي تكسري بها سيطرة النرجسي عليك. Alors شوفي la vidéo حتى la fin. اسرار اللي تكسري بها سيطرة الشخص النرجسي هي نقاط الضعف ديالو. اعرفي نقاط الضعف ديالو، parce que الشخص النرجسي ما يحبش واحد اللي يتجاهلو ولا واحد كي يفقد السيطرة عليه. Alors استعملي هاد الشيء لصالحك. Par exemple كي يحاول يستفزك، في بلاصة ما تردي الضحكي بالبارد، malgré انتي راكي genre تغلي من الداخل ولا، الضحكي و essayez بدلي ال sujet، genre ما تهتميش به. الحاجة الثانية هي التجاهل الاستراتيجي، ماشي اي تجاهل عشوائي، بل تجاهل مدروس في ال moment هذاك اللي يتوقع منك رد فعل. genre خليه يفقد الاحساس بالقوة اللي كان ياخدها منك. كي يقولك حاجة تقلقك ولا ما تجاوبيش كيما مالفة تجاوبي ولا ديري هذيك la réaction اللي مالفة ديريها، لا لا، بدلي كامل. يا لو كان كيما قلت لك في النقطة الاولى الضحكي، genre الضحكي برك بالبارد ولا بدلي sujet. الحاجة الثالثة هي تثبيت الحقائق. النرجسي toujours يحاول يلعب بالعقل ديالك، alors انتيا كل مرة واللي فيها للاحداث الحقيقية بلا ما تدخلي حتى مشاعر في الوسط. Par exemple قولي انا راني sûre من هاد العفسة اللي صرات parce que كنت موجودة في هذاك ال moment ولا، هذا exemple برك. النقطة الرابعة هي إدارة الأعصاب ديالك. النرجسي راهو يتغذى على ردة الفعل ديالك، alors إلا حافظتي انتي على الهدوء ديالك راكي رايحة تحرميه من هذيك المتعة. الحاجة الخامسة هي الخروج من اللعبة ديالو. ما تدخليش في الدورة تاعو تاع كي يمدحك ومن بعد يجرحك ومن بعد يعاود يسقم كلش. لا لا، كسري هذا النمط بالرفض تاع اللعبة من الاساس، ما تخليهش كامل يوصل باش يدير لك هكذا. النقطة السادسة والأخيرة هي استراتيجية المسافة. حتى لو كان ما تقدريش تقطعي العلاقة تاعك به نهائيا، هاد الشخص زعما يكون راجلك ولا يماك ولا اي واحد في دارك راكي عايشة معاه، خليك دايما محافظة على هذيك المسافة النفسية والعاطفية باش ما تعيايش نفسيا وتدخلي في مشاكل واحدة اخرى. Par exemple واحد genre واحد ولا وحده تخدم معاك ولا هكا تقراو كيف كيف ولا genre toujours يسيي يحشمك قدام الناس، انتيا واش ديري؟ زعما كنتي تزعفي ولا تضيقلك مع الاول، دوكا واش تولي ديري؟ genre تضحكي و genre répondez رد قصير ومحايد وشغل ترديه في بلاصتو، ما تدخليش معاه في جدال ولا معاها في جدال وتبدا تضاربوا. لا لا، هضري هكا ولا ابتسمي وتجاهليه وكملي واش راكي تهضري ولا واش راكي تقولي. و à la fin نقولك النرجسي هدايا ماشي انسان اللي تخافي منه ولا وحش ولا، لا لا، هو شخص ضعيف اللي راهو يحاول toujours يلبس قناع تاع القوة. كي تعرفي هادوك المفاتيح تاع الشيء اللي راهو مخبيه راكي رايحة تشوفي بليك السيطرة كامل ديالو وهم ماشي حقيقة، وبلي كنتيا اللي عندك الكلمة الاخرى والاخيرة. Alors ما تخلي حتى واحد يقلل منك ولا يتحكم في المشاعر ديالك، parce que اقوى سلاح ضد التلاعب هو الوعي والسيطرة على نفسك. وفي la vidéo اللي حنديروها la prochaine fois ان شاء الله راح نهضروا فيها على كيفاش تتعاملي مع الشخص النرجسي كي يكون واحد قريب عليك، par exemple من شخص من العائلة ولا الزوج ديالك. À la prochaine vidéo ان شاء الله، bye bye. ما تنساش ديروا لي j'aime و abonner.